بسم الله توكل على الله. سبيقولنا ارقد يا مراد ارقد. لا فانتازي بتاع الفلوكة انت عندك بروفيكت عندك الوامر عيبك انك خالفتي يا ابو النوار عيبك انك علينا كدبت وتعاديت. عيبك انك خالفتي العهد ما وفيت. عيبك انك علينا كدبت وتعاديت. العيب مني نسامحك ساعات ونجاملك باللغ مع السيئات. والعيب مني نسامحك ساعات ونجاملك باللغ مع السيئات. ونكتري بيك عيب إخواني أخواتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا فيديو جديد في دائما وأبدا في نفس الإنتاج ونفس الرياضة، وهي الغوص الحر بالرمح لاشع السومارين في شمال بنزرت. هذا فيديو من جملة سلسلة من الأفلام الوثائقية في هذه الرياضة الجميلة وهي لاشع السومارين. فخرجة من خرجاتنا اللي عملناها منذ 3 أشهر تقريبا في أول دخول الربيع أو في فصل الربيع وأول شهر ماي. صديقي زياد هذا جاء من كندا خصيصا للشع السومارين. قعد فترة بعيدة مدة طويلة بعيدة على بنزرت 4 سنين ونص محسوب. جاء يعني متشوق للذكريات الجميلة اللي كنا نعملوها مع بعضنا فيما قبل. ومعانا زاد الأخ سمير بوبكر وهو كوتش في الأبني ستاتيك في منزا في مسبح رادس. هذا سمير وعندي معاه ذكريات جميلة وجميلة جدا فيما قبل، وعندي برشا فيديوهات معاه في الشاسومارين في كل المناطق السواحل شمال بنزرت. تلمينا مع بعضنا فلة من الأصدقاء بعد انقطاع يعني طويل. رجعت كما يقولوا النشاط ولصنع حدث جديد، وهو هذا الفيديو اللي باش تشوفوه. عملنا فيه برشا جو، حتى لو كان ما فماش برشا حوت، لكن الذكرى والجو يعني اللي يتصنع بين فلة من الأصدقاء يحبون الطبيعة والبحر وصيد السمك. فهذا فيديو قائم على هذا النشاط واللي مغرومين بالشاسومارين وفي بعض النصائح. سمير بوبكر صديقي العزيز وهو من أحد الذكريات الجميلة، أو كنا نعمل لك بيدي عندي معه برشا ذكريات. اصطدنا مع بعضنا في كابنيغرو في الأخوات في الكف عبيد في راس نجلة في برشا مناطق. زياد جاب كسوة من كندا 5 ملم وكي تشدها في يدك تقول 2 ملم تالمون لي سوبلاس الكل نيوبرين وحاجه اكسترا اوردينير. كسوه اكسترا بالنسبه لجماعه اللي السومارين يفهموا. كسوه مالغري هي 5 ملم نورمال عاده تعود رزينه، لكن هي هذه 5 ملم كي تهزها في يدك تقول فيها شرطل. يعني فريمون حاجه اللي يحبوها جماعه السومارين اللي هي
هنا قسمنا رواحنا، فما زوز مشاو للبارتي دروا وانا وانور كالعاده مشينا للبارتي الجوش. هنا نتكلم في زياد عمل الحجامه وعجبته، جامه لكندا وقال لي لطفي جربها تشوف محلاها. كيف وخليناهم في البارتي دروا، وانا وانور عندنا الحجر نتاعنا اللي مالفين نمشيو في البارتي جوش. كالعاده الجو ضحك ولعب وتفدليك وعاملين جو. الطقس كان ربيعي يعني ماهوش بارد ومش سخون. عادة بعد خروج الفصل الشتاء باش تلقى الماء بارد مازال ما سخنش، تعدت عليه شتاء كاملة. الكساوي 5 ملم خشينة يعني بتاع شتاء، فهمت. انور كالعادة هبط يتستي في الماء وانا وراه ناخذ كالك ريبريز باش نزينوا الفيديو، باش اخواني اخواتي يتمتعوا بالمناظر الخلابة، المناظر الطبيعية الجميلة على هذه بين البحر وهذه الصخور والرمال. فكالعادة بدينا نحضروا نسخنوا نتستيو في الماء، نشوفوا الماء صافي، الماء بارد، الماء ملذذ كيفاش. عادة في الوقت هذا مازال الماء بارد، وإن شاء الله نلقاو على الأمل كأننا نهبطوا نلقاو حوت يعني، فهمت. خاطر عادة في هذا الوقت هذا ما تلقاش برشا حوت، ما فماش نوع متاع حوت اللي يجي. المنكوسة مازال وقتها، فهمت. الشاوري مازال وقته، احنا في أول ماء. هبطنا أول ما هبطنا ساعة الماء المحلى كريستال، وكيف العادة والعواد أنور ما يرحمش، عرضته كعبة بورش طف ضربها وطلعها. هذا يا ربي العمل عليك وشد فيك. شككها وحطها، وقعدت انا وراه نمشي مره على اليمين مره على اليسار كيف واحده ترونكيلمون كالممون. نشوفوا الكوروندو كيفاش قاعد ينفخ يعني تبع الريح. الوقت اللي هبطنا فيه مع كل الاسف هو وقت نقص. نقولوا احنا المد والجزر نقص وملي. النقص في وقت العود فما نقص باش تلقى ما بين النقص ما بين الملي والنقص فما 6 سوايع، يعني 6 سوايع ملي 6 سوايع نقص على 24 ساعة هكاك، وما بيناتهم تلقى فما نص ساعة الماء يتسمى وقوف واقف. احنا مع كل اسف كي هبطنا لقيناه الماء واقف، احنا نقولوا الماء ميت. الميت ما فماش كوروندو، وقت عود فما ملي يعني الماء قاعد يملى. الحجر ملي يكون معري يتغطى من كثرة الماء، هذاك يتسمى ملي. هذاك اللي يجيب الحوت، حوت وجنود مجندة، يا البوري يا الكميري يا الجراف يا الورقة يا المنكوسة يا انت. في البريود هذيك وشنو هو الحوت اللي قاعد يدخل الميديتراني. مع كل اسف الماء لقيناه يعني نقص وما فماش حوت. هنا كابت شلبه وكاو جيده ماهيش خشينه، شفت قاعد نصور فيها غيان دو انتيريسونت يعني ماهيش نتاع الواحد باش يضرب عليها، ما فماش لا واش مش كعبه خشينه الشيء كلها جيده عديتها. الماء صافي، الماء باهي صافي، البروده نتاعو مستحبه بالكساوي اللي يعني هابطين بها 5 ملم ما نحسوش بالبرد. باهية فصل الربيع، اول دخول الربيع، اول ماء، اول شهر ماء. ومع كل اسف البحر لقيناه ما فماش حوت يعني. هبطنا درنا لوجنا دخلنا هبطنا شفنا الحفر ضوينا، مشينا على اليمين على اليسار، قدمنا وخرنا طلعنا هبطنا. فماش حركه فماش حيويه نتاع حوتك. مره في قداش تعديش كعبه ليفي، مره في قداش تعديش كعبه جا وحده ورقه، عرفتني كعبه بوريش بف ضربتها شديتها لا لي شيء وكان نلعب بشقد ما فماش حوت. وكان تفهمنا الحوت الجيد لا، المرينه لا، السكرفنا لا، تفهمنا كيف كما وصيت في الفيديو الاخر. المنان الفلوس منان ممنوع، يستحيل ما نشدوش، نخلوه حتى اللي يكبر. كما فسرت قلت لك المنان ما يتشد الا كيعود كبير في 15-20 كيلو، وقت يولي مال هو يكون فيمينا يكون انثى يولي ذكر في من الوقت من عمره 9 سنين ل 14 سنة. وقت يغلق 9 سنين المنان ل 14 سنة فما 5 سنين ما بيناتهم. فك البريود هذيك يبدا يتحول من الانثى يولي ذكر.
وقت العود هو أنثى أقل من 9 سنين، يعني كما نقولوا متاع 4 كيلو 5 كيلو هو أنثى، هذاك ممنوع باش تشدوا، علاش خاطر قاعد يبيض. هذا فسرت له في الفيديو اللي فات. وقت اللي يولي يوصل عمره 9 سنين، ما بين 9 ولا 14 يتبدل، يولي ماسكولين، يولي مال هو الذكر ما عادش يجيب سيفيني، ويكبر في الحجم، هذاك مصرح باش تشدو، تنجم تشدو. اما ما تلقاش هنا في القصير وين نصطادوه، عادة تلقاه في الفندق في ال15 وال20 وال25. احنا الاكثريه المصيد نتاعنا كله قصير. هنا كيف كنشدو مرة كعبة بوري، مرة كعبة قاروس فادوش قاروس، مرة كعبة شلبخشينة، مرة كعبة ليفي، اي تسمى حوت قوباطسة يعني مخلط.
يحب المغامرات والطبيعة. في الكندا تلقاه يجري في الغابة ساعة يبعث لي صور نتاع غزال قدام باب دارو، لي صار فيك الكبار كل غزالة الكبيرة، ولا تلقى حدوف ولا دب ولا تحط مرة هذه أنا أول مرة طلعنا في نصيف ما مش عمل شنو قلت له شيء والله عمل لي شيء كعبلة قرعنا هاي مرة نروح ويزي مش لازم فيه البركة أو عملنا جو. فهمت يا زياد؟ صاحبنا وحبايبنا عجبته يا الخرجة ومهم مش فما حوت